السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تلاميذنا الأعزاء. نعتذر على هذا التأخير، لكن في كل مرة يحدث مشكل تقني، لهذا لن أنتظر أكثر وإنما سأحاول أن أراجع معكم بعضا من الفلسفة، وسنركز على المنهجية التي يجب أن نجيب بها. أول شيء بالغد إن شاء الله تعالى أتكلم عن الشعب العلمية إن شاء الله تعالى. سنركز على 4 مقالات بحول الله تعالى. أنا سأؤكد على منهجية الإجابة، كيف أجيب على أي مقال دون معرفة أقوال الفلاسفة، دون معرفة يعني الفلاسفة على الأقل نحفظ بعض الأسماء، لكن أقوالهم سأحاول أن أغطي هذا الفراغ باستعمال الأمثلة من الواقع. طيب، ممكن أول سؤال يسأل: يا أستاذ، كيف أو ما هي المقالات المرشحة اليوم غد؟ أقول أول مقال مرشح بقوة بقوة هو أصل الرياضيات. هل هو حسي أم عقلي؟ هذا المقال مرشح بقوة. المقال الثاني هو قضية الفرضية. هل الفرضية ضرورية في المنهج التجريبي أم غير ضرورية؟ ثم نتكلم عن قضية المشكلة العلمية والمشكلة الفلسفية، أو بالأحرى السؤال العلمي والسؤال الفلسفي. ثم نتكلم عن قضية كيفية أو مدى استعمال المنهج التجريبي في العلوم الإنسانية، وصعوبة تطبيق هذا المنهج على العلوم الإنسانية التي تتميز بعدم الثبات، وأصعب شيء أن تطبق منهجا تجريبيا على شيء غير ثابت. سنبدأ على بركة الله بالانتقاء. بالغد إن شاء الله تعالى فيه 3 مواضيع، يعني فيه الأطروحة الأولى، الأطروحة الثانية، ثم النص. أنا عن نفسي أتكلم عما فعلت في بكالوريا التي اجتزتها من قبل، وكنت من أكثر محبي الفلسفة. ركزت على الجدلية. لماذا الجدلية؟ الجدلية لأنه فيها الكثير من الخطوات، وبالتالي فيها الكثير من النقاط. أنا في اعتقادي الخاص واحتكاكي بأساتذة الفلسفة في كثير من الأحيان هو ما جعلني اليوم ممكن نساعد تلاميذنا الأعزاء، لأن صدقوني أنه الآن أكاد أنفجر من الداخل، لأنه ما استطعت أن يكون البث مباشر، لكن لا بأس، سنحاول أن نفيد بما نعرف بحول الله تعالى. قلت أنه ركزت على المنهجية الجدلية. السؤال الذي يطرح نفسه: يا أستاذ، كيف ستكون المنهجية الجدلية؟ أقول مثلا: كيف أعرفها؟ أعرفها باستعمال السؤال هل. يقول لك مثلا: هل أصل الرياضيات حسي أم عقلي؟ هل معناه فيه موقفين، معناه فيه موقف يقول أو يقر بأن أصل الرياضيات حسي، وفيه موقف يقر بأن أصل الرياضيات عقلي. الآن أنا أمام موقفين، سأذهب مع الموقف الأول وسأذهب مع الموقف الثاني حول أصل الرياضيات. أنا أتكلم عن الشعب العلمية. الآن أول شيء يبدأ به مجتاز البكالوريا، ماذا يجب أن يكتب في البداية؟ البداية ينبغي أن يكون تمهيدا مميزا. الآن تقول: يا أستاذ، كيف أبدأ بتمهيد مميز؟ أقول لك: اللغة وطيدة بالفلسفة، فحاول أن تستعمل ضمير الغائب. نحن لا نستعمل ضمير المتكلم أو المخاطب في الفلسفة. لماذا؟ لأننا نعالج قضية. نحن الآن نعالج مشكلة فلسفية. هل أصل الرياضيات حسي أم عقلي؟ أنا في اعتقادي الخاص أنه أفضل تمهيد نبدأ به يعتبر لماذا؟ لأنه أولا سأثبت الموضوعية في علاج هذا الموضوع، والأمر الثاني نحن دائما نبدأ بذاك الأمر. يعتبر الإنسان كائن فضولي بطبعه. يعتبر الإنسان كائن فضولي بطبعه. أو لما نتكلم على أصل الرياضيات، طبعا سأبدأ بالرياضيات، أعرف الرياضيات، أعطي تعريف بسيط للرياضيات، ثم أعود إلى مربط الفرس اللي هو أصل الرياضيات. ثم نقول: هل أصل الرياضيات حسي أم عقلي؟ لكن سنبدأ بتعريف الرياضيات. أقول: هي مجموعة من الرموز أو من الأشكال أو شيء من هذا، ثم أتكلم عن أصلها، وأختم دائما: يا ترى لما أصل إلى مربط الفرس، هل أصل الرياضيات حسي أم عقلي؟ الآن أنا أمام موقفين، أختار الموقف الأول. قال: يرى العقلانيون أن أصل الرياضيات ماذا؟ عقلي. من هم العقلانيون هؤلاء؟ أمثال ديكارت، أمثال كانت، وغيره من الفلاسفة. هؤلاء يرونها عقلية. الآن أنا أسأل سؤال: لماذا الرياضيات عقلية؟ آه الآن ينبغي أن يكون لي أدلة من الواقع. أول شيء، في الرياضيات يا جماعة لدي مبادئ
فطرية موجودة في الذهن، الرياضيات موجودة في الذهن. فهؤلاء مثلا ديكارت يقول أن الرياضيات عبارة عن مبادئ فطرية، يعني موجودة في الذهن وليست موجودة في الواقع المعيش. هذا الأمر الأول. كانت لما يتكلم على قضية الزمان وقضية المكان مثلا، قضية الزمان والمكان يربط الزمان بالجبر والمكان بالهندسة، ويقول إن هذه الأشياء موجودة في الذهن وليست موجودة في الواقع. فالرياضيات، حقيقة الرياضيات أنه مأخوذة من الخيال أو من العقل. أضف إلى ذلك لما نتكلم، دعونا، طيب نحن لا نعرف شيء في الرياضيات. الدوال والكسور والأعداد، هل يمكن أن أمسك عددا بيدي؟ يعني الأرقام هل يمكن أن أمسكها بيدي؟ لا يمكن. فهنا يثبت بأن أصل الرياضيات ماذا؟ أصلها عقلي موجود في العقل. لكن الآن أنا أود أن أسأل سؤال لنقد هذا الموقف الأول. أقول نحن قلنا أنه نبدأ بالموقف الأول ثم نعرض بعض الحجج، نعرض الحجج ك ك كجزء ثاني. يعني الموقف الأول يرى العقلانيون أن أصل الرياضيات عقلي، ثم أدعم بمثال، ثم أدخل في الحجج كخطوة ثانية. أدخل في الحجج ثم أنقد نقد منطقي ونقد واقعي. كيف أنقد هذا؟ أنقده من خلال أقول الطفل الصغير كيف يتعلم الطفل الصغير الحساب؟ ألا يستعمل الطفل الصغير يستعمل الخشيبات والقريصات؟ كيف له أن تتشكل لديه تلك المنظومة الموجودة في الذهن لو لم يستعمل الخشيبات والقريصات في الحساب؟ كيف كنا نحسب قديما؟ فهنا أنت الآن تنقد ماذا؟ تنقد الموقف العقلانيين. فلما ننقد ننتقل إلى الموقف الثاني. الموقف الثاني من هم؟ يرى الحسيون. من هم الحسيون؟ أتكلم عن دافيد هيوم، عن جون ستيوارت مان، عن جون لوك. الآن الحسيون يقولون أو يقرون بأن المفاهيم الرياضية تؤخذ بالمفاهيم الرياضية تؤخذ بماذا؟ تؤخذ بالأشياء الموجودة في الطبيعة. فالطفل يتعلم من خلال الطبيعة الحساب، فالطفل يستعمل أصابع اليد، يستعمل هذه الأشياء الملموسة لكي يعد، لكي يتعلم الحساب. وفوق هذا قديم الإنسان البدائي كيف كان يعد؟ كان يستعمل الأصابع، كان يستعمل الحصى. فهنالك أشياء بسيطة من الواقع نحاول أن نستعملها ونستثمر أسلوبنا الخاص اللغوي المميز دون ذكر الصور البيانية والمحادثات البديعية، لأن هذه أمور أدبية. نحن الآن في مقال فلسفي يحتاج إلى المناقشة، يحتاج إلى العلاج، ونحاول أن نضع في مقالنا أبسط الأشياء، الواقعية دون تدخل للذات. قلت أنه فوق هذا نضيف أمر مهم جدا، أنه تقول لي الآن الأشكال الهندسية وكذا، أقول لك أنه تراها بالحواس. مثلا قرص الشمس، تقول لي الدائرة الموجودة، الدائرة شكل مجرد موجود في الذهن، لكن من أين أخذناه من خلال قرص الشمس الذي نراه. أو الجبال، مثلثات، من أين أخذناها؟ من الجبال. معنى أنه هذه الأشياء الموجودة في الذهن هي محاكاة لماذا؟ محاكاة للأشياء الموجودة في الطبيعة. معنى حقيقة أن أصل الرياضيات حسي. فهذه بعض الأشياء التي نستعملها من الواقع. نوظف الشمس، نوظف الجبل، نوظف الأرض المستوية، نوظف الأشياء البسيطة الموجودة في الواقع. طيب، بعدها ينبغي أن أنقد نقد بسيط جدا. الآن أنا أقول أحيانا يا جماعة، أنتم تدرون أن الحواس قد تخطئ أحيانا، ليس أحيانا وإنما في كثير من الأحيان، لأن المظاهر تخدع. مثلا الجذر، مثلا عدد الجذر، هل يمكن أن نمسكه باليد؟ طبعا لا يمكن أن نمسكه باليد. فهنا ننقد الجانب الحسي ونعيد الاعتبار إلى الجانب العقلي. في الأخير ببساطة نجد موقف أول، ثم الحجج، ثم نقد الموقف الأول، ثم موقف ثاني، ثم الحجج، ثم نقد الموقف الثاني، ثم لدي إما التركيب، إما أن أركب بين الموقفين، أو أضع التغليب، أو أضع التجاوز. إما أن أركب بين الموقفين، أركب بين الموقفين، أو أن أتجاوز أو أضع التغليب، معناتها أغلب موقف على حساب موقف، أو التجاوز. أفضل شيء هنا في اعتقادي الخاص أنه ينبغي أن تركب بينهما فيما يخص
أصل الرياضيات هل هو حسي أم عقلي؟ نجد هيجل يقول أن كل ما هو عقلي واقعي، وكل ما هو واقعي عقلي. لا يمكن للحس أن ينفصل على العقل، ولا يمكن للعقل أن ينفصل عن الحس، فأصل الرياضيات حسي عقلي. التلميذ يتعلم من خلال، أو الطفل الصغير يتعلم من خلال تجربته من الواقع المعيش، ثم يحاول أن يجرد الأشياء حينما يكبر شيئا فشيئا، فيصبح بالتالي يستطيع أن يحمل ذاك الكم الهائل في عقله. يعني هذه الأشياء المادية يحاول أن يجردها حينما يكتمل نمو عقله. في الأخير في الاستنتاج نستنتج أن أصل الرياضيات حسي وعقلي في الوقت نفسه، ونستدل إذا كان عندنا دليل أو مثال نضيفه، وهكذا نكمل مقالنا. هذه هي الطريقة الجدلية، وأصل الرياضيات غدا مرشح بقوة، وهذا ما التمسناه من خلال أساتذة الفلسفة، ومن خلال ما تابعناه هذه السنوات حول مادة الفلسفة، التي أعتبرها حقيقة أنه هي التي تجعل الفكر يفكر بطريقة مميزة ويحسن اللغة. وتأكدوا بأنه أي شخص فيكم، أي تلميذ سيجتاز البكالوريا، إذا كان لديه لغة سليمة بالضرورة ستكون لديه فلسفة سليمة، لأن اللغة والفكر وجهان لعملة نقدية واحدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.